السلام عليكم الدراري، غنخليكم مع هذا الفيديو خطير مرة. ماتوا 9 ديال الدراري و7 في الخطر. قلت لكم الدراري حداو راسكم ورا الكسيده، وراه كاينه الدنيا عامرة في المغرب دابا، الجالية المغربية، وانتم والو اخوتي، وراه يوميا كاين الكسايد والقتيله والموت. انا ما عرفتش ديك المغرب اخوتي، واحد بواحد كيموتوا مخدرين، ضربوا المخدرات. هادشي غنقول لكم الله يهديكم وصافي اخاي. غنولي نوصيكم المرة الثانية، ديروا عقلكم اخوتي، ما تبقاش تستعملوا المخدرات، وديروا عقل راسكم، حضيو خوتكم، حضيو وليداتكم، وتهلاو في راسكم. الا كتشوفوني نستحق هذا شي اشتراك، دعموا خاكم، رانا عاد بديت في هذه البداية ديال اليوتيوب.